الاخير قبل لا اختم، افضل لاعب زورائي بالمباراة؟ حيدر عبد الكريم، لكن حيدر ما لعب 70 دقيقة. انا اقول لك عبد الله نصيب. زين، لاعب لم يظهر بمستواه؟ بالزوراء؟ نعم. يعني انا اسف واعتذر حقيقة، لكن المرة راح اقول عبد الغني شهد. نعم. يعني عبد الغني شهد هو اللي يتحمل خسارة اليوم، مع كل الاحترام والتقدير الشخصي، لكن احنا ننتقد. تحدث عن دور مدرب. نعم. كابتن حيدر، افضل لاعب بالمباراة؟ حيدر عبد الكريم. لاعب لم يظهر بمستوى؟ اكثر من لاعب عليهم، الابرز اللي كنت ما يعني اعذرني من هذا الموضوع، بس الساد علي لا حقيقة لا اكثر من لاعب هم يعرفون نفسهم، يعني حتى الاخوان بالكادر راح يشخصوهم، فانا ما اريد انه اتكلم على نفسهم. اللاعب من يطلع من اللعبة يحس روحه مسوي كل شيء. لا. اذا ما تقول له ترى انت اليوم مو زين، كان المفروض تطلع افضل. كابتن علي، شوف اليوم كرة القدم مو اليوم راح تلعب المباراة وراح تاخذ جنودك وتروح. اليوم كرة القدم اختلفت عن الماضي. اليوم كرة القدم من تلعب المباراة ثاني يوم المدرب يجي يطلع لك المباراة ويشوفك نقاط القوة والضعف والأخطاء. شكرا جزيلا كابتن حيدر، شكرا جزيلا كابتن علي، شكرا وصول لكم مشاهدينا، نلتقي غدا، سلام عليكم.